بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهدون الكرام، أيها التلاميذ، مرحبا بكم معنا في درس جديد بطبيعة الحال من حصة الفرنسية. تابعوا معنا. أتمنى في البداية أن يعجبكم هذا الفيديو وأن تضعوا رمز إعجاب واشتراك وأن تفعلوا الجرس. وإذا كنتم تتمنون درسا أو تريدون الحصول عليه فاكتبوه في تعليق وسوف أجيبكم بفيديو إن شاء الله، أشرحه لكم في فيديو. أما الآن فتابعوا معنا هذا الدرس الجديد. بسم الله على بركة الله. إذن نشرح قاعدة من القواعد البسيطة في مادة أورثوغراف. إذن أقرأ القاعدة. Je retiens: ne confonds pas a et a. A sans accent est le verbe avoir, de troisième personne du singulier. Exemple, il a une sœur. Il peut être conjugué avec un verbe. Exemple, il a mangé une pomme. A avec accent est un mot invariable. Exemple, je rentre à la maison. إذن سوف نقوم بشرح هذه القاعدة إن شاء الله، ونضع أمثلة أخرى. إذن نبدأ. إذن لدينا هنا ما عرفتش كيفاش غادي. إذن هنا قالك يعني لا نخلط بين أ بدون accent والأ avec accent. هاد الأ الأولى c'est un verbe، فعل، هذه فعل، c'est un verbe. كي نشوف هاد الأ مكتوبة وحدها بحدها أ وحدها في اللغة الفرنسية كتعني ليا فعل، كتعني فعل. مفهومة؟ هاد الأ الثانية اللي عندها أكسون هنايا، عندها علامة هنايا فوق منها، هادي c'est un mot invariable. c'est un mot invariable، يعني راه ما كتغيرش، هادي ما كتغيرش. je vais à l'école. l'exemple je rentre à la maison كتكون داخله مع un nom de lieu، شي تكون داخله مع اسم مكان. هاد الأ عندها علاقة باسم مكان. دائما أغلب الأحيان في اللغة الفرنسية كتكون مرافقة بشي اسم ديال مكان. je vais à l'école، je rentre à la maison، je vais à la plage. المهم كيكون تابعه ان كومبليمون أغلب الأوقات دو lieu، أغلب الأحيان كيكون دو lieu. المهم حنا اللي نعرفو كيتبعها ان كومبليمون. ان نون، لا ناتور ديالو ان نون، لا فونكسيون ديالو ان كومبليمون. مفهوم؟ لو نون اللي كيكون تابعها. انا ما كنبغيش ندخل في مواضيع اخرى باش نمشي معكم داكشي مبسط باش كلشي يستافد، ماشي. اذا نعيد قراءة القاعدة حتى نتمكن من فهمها جيدا. Ne confonds pas a et a. A sans accent est le verbe avoir. إذن في اللغة هذا غادي نشرحه إن شاء الله في الجدول هذا اللي فوق من هذا. في الفرنسية عندنا جوج ديال الأنواع ديال لي فيرب. عندنا نوعين من الأفعال، دو فيرب فونكسيونيل. دوك الأفعال الأولين هما être et avoir، هما أبسط حاجة كتبدا بها
في لا كونجوغيزون ديال اللغه الفرنسيه هي être et avoir. اذا من بين avoir عندنا هاد لو ا، مفهوم؟ j'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Il a ou bien elle a. مفهوم؟ هادو عندهم كل وحده كتلعب الدور ديالها. اذا هنا كل وحده عندها دور ديالها مختلف في الكتابه، تقريبا كيتشابهوا الا هاد عندها اكسون هنايا كتخالفها على هادي. مفهوم؟ كنظن القاعده تفهمات، يعني حيت بسيطه هاد القاعده ما فيهاش شي حاجه. من غادي نبداو غادي ان شاء الله نتعمقوا في دروس اخرين، غتشوفوا حوايج اخرى وتحديات اخرى. اذا غادي ندوزو هنا، بما انه عندنا هنايا هضرنا على الا، ها هي غادي نشوفوا هنا في لا كونجوغيزون ديالتها. اذا هنا غادي نشوفوا عندنا لو فيرب avoir au présent، طبيعة الحال دو لانديكاتيف، لو مود دو لانديكاتيف. دونك اش كنقول هنا؟ j'ai un frère، tu as 4 sœurs، il a، هي هذه اللي شرحنا. انا كنسبق القاعده، هذا كندوزو للتمارين او لا على حساب ملي كتشرح القاعده الواحد كيفهم معاك الدرس وكيقدر يشد معاك الخطوات ديال هاد الجمل ويتبع ويزيد يفهم اكثر. il a une vieille tante، il a une vieille tante. اذا j'ai un frère، انا لدي اخ، انت لديك 4 اخوات، لديه عمة عجوز. اذا انا سنترجم لكم الجمل باش تفهم معايا اشنو هذاك لو فيرب افوار. فالناس المصريين غادي يفهموا بطريقتهم، المغاربيين غادي يفهموا بطريقتهم، الخليجيين بطريقتهم، السوريين، كل واحد شاف معنا هذا الفيديو غادي يفهم هذاك لو فيرب افوار، غادي يفهموا بطريقته هوايا كيفاش كيقولوه عندهم هما بهذيك اللغه ديالتهم الدارجه عندهم في بلادهم. اذا لدي اخ، لديك 4 اخوات، لديه عمة عجوز. اذا nous avons des parents، vous avez des enfants، ils ont une famille. نو كتولي معها افون، كلشي من هاد الا، كلشي من هاد لو بوتي طا، من لو ا ديال لو فيرب، كلشي من لو ا ديال لو فيرب. كتشوف كيفاش كدير ترانسفورماسيون ديالتها في لا كونجوغيزون. هادشي ان شاء الله ملي نبداو الدروس ديال لا كونجوغيزون كلشي غادي ندوزوه. انا عزيز عليا نشرح الفرنسيه الدروس ديالها في كلشي ان شاء الله غادي نبقاو حتى توليو اللي ما كيفهمش شي حاجه يحط لنا في كومونتير ونشرحو. اذا vous avez des enfants، ils ont une famille. اذا لدينا اباء، لديكم اطفال، لديهم عائله. اذا avoir هو لدى، او يعني ديال كيعني ليا لا بوسيسيون او التملك، يعني انا امتلك عائله، هو يمتلك اطفالا، هي تمتلك كذا. اذا يدل على التملك، على شي حاجه اللي خارجه على الذات ديالنا وحنا كنتملكوها. باغ اكزومبل j'ai un stylo، j'ai un livre، j'ai 5 doigts، j'ai 5 doigts. اذا هادو الحوايج اللي حنا اللي كنتملكوهم، يعني ما هما شيء ديال شي حد اخر او لا، يعني حنا كنقدروا يكونوا ديالنا نعطيهم لشي حد اخر. مثلا انا عندي هاد الستيلو ديالي، جي ان ستيلو، نقدر نعطيه لواحد اخر غادي يولي لو ستيلو ديال فلان. يعني حوايج اللي نقدروا نتسلفوهم ونبيعوهم ونشريهم كنستعملوا معاهم افواغ، افواغ داكوغ، حيت الاتخ عنده واحد الهضره اخرى. اذا نتابعوا معنا نمشيو للقاعده.
الثانية ديال لا كونجوغيزون. إذن نشرح القاعدة. Je retiens. Au présent, le verbe avoir se conjugue ainsi. إذن في الحاضر الفعل avoir يتصرف كالتالي: singulier j'ai, tu as, il a, elle a. إذن في الفيرب avoir، في الفيرب avoir هنا عندو الصيغة ديال ان فيرب. واحد الوقت غادي نوليو ناخدو على اساس راه اوكسيليير، ما غاديش يبقى ليا فيرب. اذن غير تبعوا معنا باش نوليو نفهموا. اللي ما فهمتوهاش حطوها لي في كومونتير ونشرحها. اذن او سينغوليي يعني في المفرد، الضمائر المفردة في اللغة العربية يقابلها اسمها الضمائر المفردة. جو تي إل إل هادو مفردة. إذن أنا أنت هو هي. جي تي أ إل أ إل أ. حنا اللي شرحنا في القاعدة لتحت إل أ إي إل أ أ إي أ. علاش هنا جو درنا جي تي أ عندها اس وكذا؟ بوغ ديفيرونسيي. هنا راه على قبل لا ديفيرونس ديال هذاك لو فيرب، حيت لو فيرب ما مستقرش. كاع لي فيرب ما مستقرينش، حيت افوار نقدروا ناخذوا على اساس راه سي ان فيرب ترانزيتيف، ما مستقرش ليا في واحد الطريقه ديالو باش يبقى غادي واخذا ويتصرف فيه في كاع الوقات ومع كاع الضمائر. ما يمكنش، ما يمكنش. هذا سي ان فيرب. إذن غادي يكون كيتغير. il y a des changements de radical. il y a des changements de radical. شوفوا الراديكال ديالو هو avoir، وكل avoir. علاش قلنا ما تنبغيش نبقى نطول تنوصلوا لهداك الشيء، غادي نخرج لكم مواضيع اخرى. اذا ندوزو نقراو دوزيام بارتي ديال لا كونجوغيزون او بلوريال. اذا شفنا هاد الاولى في السينغولير هي ديال المفرد، هذه في الجمع الضمائر ديال الجمع. nous avons، vous avez، ils ont، elles ont. إذن هذه نحن، أنتم، هم، هن. nous avons. علاش هنا يشوف هنا كيفاش كانت جي تي ا إل أ، وهنا ولا nous avons. رجعنا للراديكال ديالو، فهمتي؟ علاش قلنا سي ان فيرب ترانزيتيف. هذا ترانزيتيف. شوف افون رجعنا لافوار راديكال ديالو وزدنا تيرمينيزون ديال البريزون او زد. هنا رجعنا تاني لا فارياسيون، رجع تاني حيد ليا الراديكال ورجع او ان تي او ان تي. اذا مفهوم؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا واستفدتوا، ومرحبا بكم مرة أخرى. ودابا إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نقاد لكم واحد التمرين، ها هو يعني في هذا الكتاب، وغادي نخليه لكم كتحدي لإنجازه. إذا ها هو التمرين. إذا ها هو التمرين. Je m'entraîne. Complète les phrases par le verbe avoir conjugué au présent. Je نقول avec je. Disons Paul et Marcel, des parents. Rose, une petite fille. Vous, de gentilles sœurs. إذن تخرجوا هذا وهذا تا هو راه بحالو. Un autre exercice. Relie les mots qui vont ensemble. Je. وهذا هاد التمرين هذا اللي ما يخرجش هذا اش نقول لكم غير مشي يموت، حيت هذا ها هو خارج هنا في القاعده الفوقانيه. مفهوم؟ ها هي ندخلوه هنا في التصوير. ها هي اللي ما يخرجش هذا التحتاني هذا غير يمشي يموت صافي. اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس. ما نساوش ابوني، جيم، بليس كومونتير، ومرحبا بكم وبارطاجيو معنا هاد الفيديوهات في لي فيس ديالكم باش ناخذ شويه ديال المشاهدات وديال لي جيم. بغينا نوصلوا ل1000 مشاهده وبغي 1000 ابوني باردون و4000 مشاهده. اذا دعمونا وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.